أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القارعة مكية. سورة القارعة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة. القارعة ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. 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 وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه. وأما من ثقلت موازينه. فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. وأما من خفت